وين؟ عسل يسجلوا لهم لا تنطروا. عسل تعال معنا. لا تنطي. عسل معنا عسل. لا تنطي. من هو؟ مع الصور هذا؟ من هو؟ إيران؟ هذا فيديو شوين؟ رافع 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 ولا عندك؟ وعملت ولا عندي كيف؟ ولا 200 ما يدفع. فالعجينة خليها رسالة مو تقني عمر على النبي. يحديها سوينا ملوحة التصوير. أبو الغلول حارة ها
خمسة